السلام عليكم. اليوم عنا طرطور، هي مثل الكريمة أو مثل المايونيز، بتنحط جنب المشاوي. مقاديرها حسب ما أنا بعملها، باخد كاسة لبن تبع كاس الشاي بالضبط. بدك كمية أكبر فيك تضاعفيها. كاسة طحينية كمان، عندي توم، 3 قطع صغار مطحونين، عندي ملح تقريبا معلقة طعام، أنا راح أخذ أقل. عندي كمان ليمونتين معصورين، عندي زيت زيتون. جميع هاي المواد بخلطهم مع بعضهم لحد ما بيتجانسوا وبتصير كريمة عندي. طبعا زيت الزيتون هي معلقة كبيرة. من تشوفيها تحتاج زيت زيتون فيك تحطي إذا بتحبي. أنا من ناحيتي أنا بشوفها كتير كويسة لكريمة الطرطور، كريمة المشاوي. فيكي بالزينية بالكمون إذا بتحبي، فليفلة حادة، فليفلة حلوة، حسب ما بتحبي. هاي هي صارت جاهزة، سهلة خفيفة.